داخلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام من 58 ولاية، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى ألف ألف خير. يلا خوتي، خليكم طلعوا شوية ونبداو نوريكم من جديد تاع اليوم. اليوم كاين خوتي pack tapis، pack tapis، سوما ما شاء الله، سوما ما شاء الله. يلا خوتي، دعمونا غير بال partage، بارطاجونا ال live ال maximum خوتي باش يلحق الفيديو كامل les clients ونبداو نوريكم من جديد تاع اليوم. يلا خوتي، طلعوا معنا، بارطاجونا ال live. ايوب، وجد هديه تاع ال live، هديه تاع ال live وجدها. يلا خوتي، دعمونا غير بال partage، بارطاجونا ال live ال maximum، max ال maximum. خوتي، اللي بارطاجي ال live عنده هديه اليوم. يلا خوتي، البارح اللي بارطاجي ال live البارح مازال ما خرجناش، خرجوا اليوم مع المغرب. واليوم اللي بارطاجي ال live عنده هذا tapis cuisine بال rideau تاعو، هذا tapis cuisine بال rideau تاعو، هذا ها بال rideau تاعو، tapis cuisine بال rideau تاعو. هذا هديه ال partage، يعني اللي بارطاجي ال live بزاف خوتي نعطولو هذا ال tapis به بال rideau. جي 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 kitchen هذا ايوب، ها ها kitchen. هذا هديه ال partage، اللي بارطاجي ال live يدي واحد اليوم، يخير motif كيما بغى. سلام، سلام عليكم، سلام الله، سلام. الشيف kitchen راحت وجات مرابط. ها اي شافه. اي شافه. هذا هديه ال partage. حط شو ايوب مايكنا à côté. نبداو لهم ايوب نمشي live طويل. خوتي، اليوم جبنا لكم pack tapis، pack فيه tapis 3 فيه 6 pièces، tapis 3 sur 2 و tapis couloir 3 mètres وال rond تاعو و les sonderies تاعو، والسومه 850، يعني يتباع complet هذا خوتي. tapis وريني فاهم ايوب، يلا نبداو لهم ايوب. tapis 3، tapis 3 sur 2، tapis couloir و tapis rond و des sonderies، هذا complet خوتي يتباع 850، 850. هذا tapis couloir، هذا tapis couloir هي وال rond تاعو ايوب، بين ال rond تاعو وفيه les motifs و des sonderies، ها des sonderies 3 pièces، هذا زين 3 pièces. دعمونا غير partage، واللي بارطاجي ال live اللي عنده tapis هذاك هديه. وهذا ها قدم شو ايوب، قدم قدم من هنا وري tapis خويا. هذا tapis، يعني هذا 6 pièces 850 mille، 850 كامل خاوتي، 850. توصيل كاين اختي، oui، 850 الف، 850 الف. وفي هذا ال motif، في بزاف les motifs. ايوب وري شو les motifs. يلا خاوتي، دعمونا غير بال partage، بارطاجونا ال live فقط خوتي. هذا مكان، ها زين هذا ال motif deuxième، tapis couloir 3 متر و tapis rond هذه 80 و des sonderies. خاوتي، هذه تباع ensemble، ما تباعش وحده، ensemble يتباع. و des sonderies ثلاث قطع، حط شو زيد له و tapis un 80 على deux 80 تاع صالون خاوتي، تاع صالون. قدم نشوف ابراهيم شنو نعاود نقول له. ها هذا complet 850، وعندنا les photos، نحط لكم les photos تاعهم، عندنا les photos، نحط لكم les photos تاعهم. هذا كامل 850 الف، يعني tapis شو ال motif هذا واللي motif قوة ما شاء الله. tapis couloir 3 متر و tapis un 80 deux 80 و tapis rond هذا و des sonderies، 850 الف عند محلات خير الدين ولاية عين دفله. زين يلا خوتي، دعمونا غير بال partage. ها ها ال rond تاعو ابراهيم، القفلي الاخر مليح. ما ننساش صحاب اليوتيوب طلعون في اليوتيوب واصحاب التيك توك، اصحاب الانستغرام. ها زيد شو ال motif هذا، وفي بزاف les motifs. يعني خوتي هذا يتباع complet pack كيما دومونديتونا جبنا لكم. قد نشوف ابراهيم، نعاودو نقدموا له ايوب، نعاودو له. ها شو ال motif هذا، هذا complet خوتي 850 mille، 850 mille، ويتباع complet خوتي، ما تباعش كل حاجة واحدة، يعني يتباع pack. هذا pack spécial، وعندنا les photos، نحط لكم les photos باش تشوفوهم bien. جميع واحد دوموندا pack هذا دخل، يعني تفرش دارك كامل، تفرش دارك كالصالون كل couloir كل hall كال chambre ب 850 mille ورحي. ها les motifs قوة ما شاء الله، les motifs قوه، ما تكوبوش غير live خوتي، كاين جديد اليوم، قوة جديد ما شاء الله خوتي. هذا ال motif troisième ها ولا quatrième؟ quatrième. زيد ايوب، زيد اخويا، زيد ارحي، يعطي خوتك ايوب، غطي خوتك، طلع في خوتك. شو les motifs خوتي، شوف les motifs. زيد انتم عليكم غير partage خوتي، انتم بارطاجوا ال live، هذا ما كان، انتم بارطاجوا غير ال live ودعمونا غير partage، واللي يربح يدي معنا tapis cuisine، tapis cuisine مع ال rideau. دخل الدرا تاع 660 هذا وين دخل، هذا وين الحق صباح اللي جا ما لقاوش. شو ال motif هذا، شو ال motif الله يبارك، شو ال motif هذا الله يبارك ايوب، شو ال motif هذا complet خوتي. Tapis و tapis couloir وال rond و des sonderies ب 850 من عند محلات خير الدين ولاية عين دفله، centre ville عين دفله خوتي في قمر، الدخلة تاع عين دفله كي تكون جاي مشلف على طريق كبيرة. ما شاء الله bonne affaire، ويختي bonne affaire والله bonne affaire، بروفيتو منهم. ال drap تاع البارح الباطا مازال كاين اختي. ال drap تاع الباطا هذا وين دخل، هذا وين دخل، هذا وين دخل. غدوه ان شاء الله يجي تلقايه. اللي جاو صباح ما لقاوش، هذا وين يلحق عنده يا ربي ربع ساعة من اللي يلحق. إيه. زيد شو هذا ال motif، شو هذا ال motif، الله يبارك. زيد ما تكبوش غير live خاوتي ياه. ايوب ناكتيفي شوية من live طول، الله يحفظك. هذا complet 850 mille خاوتي. tapis couloir 3 متر وال rond تاعو و descente de lit ثلاث قطع وال tapis تاع الصالون 850 mille، 850. اي ايوبه ها زيد ها هذا ال motif. محمد رفد مع les cendriers، انت رفد مع les cendriers فما بما كان ما يجيش live طويل. زيد ها c'est bon c'est bon محمد، حتى شافوه هذاك. شو هذا ال motif؟ ها يعني ال motif هذا فيه ال tapis couloir تاعو وال tapis rond، وهذا ال motif شباب بزاف ثاني كاين هذا ال motif، الله يبارك. هذو كامل 850 mille، 850 mille. ال drap اللي درتو البارح تاع 800 280 كاين اختي، تاع 280 كاين. زيد زيد ها شو motif هذا؟ l'essentiel فيه بزاف les motifs خاوتي. ها les motifs هذو كامل les motifs خاوتي، دخلوا بزاف les motifs. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة الله عبد الحي. زيد فيه خاوتي les motifs الله يبارك، فيه les motifs بزاف. زيد نحي مع les cendriers محمد، نحي les cendriers. هذو كامل خوتي pack يتباع pack 850,000، 850 mille خوتي. ها ال tapis قد تشي 600 mille. شو هذا ال motif الله يبارك. شو les motifs كاع قوة ابراهيم، les motifs كاع ما شاء الله، الله يبارك. زيد زيد ها tapis couloir تاعو 3 متر وال rond تاعو و descente de lit، وغير ال motif اللي يقول خوه نزل هيه. Les motifs كاع ما شاء الله، الله يبارك. شو هذا ال motif هذا؟ شو هذا ال motif هذا؟ الله يبارك. عاود غير الاسعار اختي. هذا complet يتباع complet، قلت لك يتباع tapis 3 sur 2 و tapis couloir 3 متر و tapis rond تاعو 80 و descente de lit ثلاث قطع. هذو كامل 850,000 كامل يتباع complet كامل 850,000. شو هذا ال motif؟ شو الله يبارك. شو ال motif؟ شو الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. زين يعني تفرج دارك كامل، تفرج دارك كامل ب 850 mille كامل دارك، كال hall كالصالون كامل تفرشوا ب 850,000 عند محلات خير الدين ولاية عين دفلة. ها ال motif اللي ال motif غير اللي يقول خوه للزرهي. شو les motifs زين. انتم دعمونا غير ب partage خاوتي، دعمونا غير ب partage، بارطاجوا لنا ال live فقط الله يستركم، دعمونا غير ب partage، puisque خاوتي ال live كي ما يكونش فيه partage بزاف ما يلحقش les clients تاعنا كامل. كاين les clients اللي يشكون يقول مش لحقنا ال live، مش لحقنا ال live. انتم دعمونا غير partage. شو ال motif هذا؟ شو ال motif الله يبارك. شو الله يبارك هذا ال motif، الله يبارك هذا ال motif، الله اكبر الحق. ها شو les motifs؟ شو زين شو les motifs؟ الله يبارك. هذا motif خلي ايوب، خلي هذا motif، خلي التالي خليه. وكاين خوتي ال drap هذا تاع 160,000 دخل هذا ال drap تاع 160,000، هذا six pièces تاع 160,000، هذا اللي جيتو صباح حوسوا عليه، هذا عاود دخل 160,000، 160 mille، 160,000. هذا في كم ايوب؟ في 182 متر وفي 160. هذا 160,000 في 182 متر وفي 62 متر. هذا 160. ايوب خلي دراما كاين نوريو لهم. والله الرجل راه tapis يروح. زين وكاين خاوتي tapis هذه 3 sur 2، هذه deux quatre-vingts un quatre-vingts، هذه في ال dot خاوتي les motifs كامل جدد، هذه les motifs كامل جدد، هذه سمة تاعها 400 mille، 400,000 خاوتي، 400 mille. ال drap اختي تاع 130 ماشي هذا يا اختي، تحت حقي تاع 130 six pièces يجيب بلا كارطون، هذاك 130,000 وهذا ال drap 160,000. رانا دايرين صور ورانا دايرين vidéo live ورانا دايرين les reels، تاكدوا خاوتي من السلعة ومن بعد كومونتو. ال drap تاع 160 الف وحده وتاع 130 وحده. مش عام واحد راه يجي يتخيل في راسو سومه، يقول لك جيت قد هكا، ومن بعد نعاودو ندخلوا في la page، يا خويا لا غلط، اسمح لي، شفتو 130 وحنا دايرين السومه في الفوتو ودايرين السومه في ال live. زيد هذه 400، هذه tapis 3 sur 2 400. ال drap six pièces تاع 130 كاين اختي، وتاع 160 الف كاين. هذه tapis 3 sur 2، هذه 400، فيها deux 80 لا un 80. هذا موديل جديد، 200، deux 80 لا un 80، 400 ألف، 400. زيد زيد، يلا خوتي دعمونا غير بال partage، بارطاجونا ال live يشرف معنا اليوم tapis cuisine. زيد زيد، les motifs كامل ما شاء الله، الله يبارك كاع، الله يبارك les motifs كاع، الله يبارك. هادو كامل les motifs، الله يبارك. زيد زين، ربي يحفظك ويوفقك ويهنيك. الله يحفظك اختي، بارك الله فيك ولا اخويا. شو les motifs؟ الله يبارك. شو هذا motif؟ حطوا à côté، هذا motif حطوا à côté، حطوا à côté motif هذا. شو الله يبارك les motifs كاع، الله يبارك. c'est bon، تاني خليها. شو ايوب ودخلونا خاوتي. هذا des sandaliers، هذا يجوا في ال uni، وهذو جلد ما تحتها خاوتي، جلد. هذو les sandaliers هذه، والسومه تاعهم شحال فما ايوب؟ 180 mille فقط، 180 الف فقط. هذه 180 الف فقط، 180 الف. هذه 180 mille، هم soldés هادو ايوب، 180 mille، وفي les couleurs. ها 180، 180 mille، هادو 180 mille. ها 180 mille، 180 mille. زيد شوفوا تاع salle de bain ابراهيم هذا، ودخلوا تاع salle de bain خاوتي كيما هما. هذا شوفوا يجوا محفرين خاوتي، وفي الجلد من تحتها. هذا ها 3 pièces، هذو 160، 160، 160، 160 الف. هذو salle de bain 160 الف، الله يبارك، الله يحفظ اختي. هذو 160 الف، 160 mille. زيد هذه 160 الف. ودخلنا ال tapis تاعها تاع الصالون خاوتي، هذه عندها بزاف ما دخلتش. هذه tapis في المحفره في ال uni، هذه محفره وجلد ما تحتها خاوتي. هذه السومه تاعها محمد 650، الله اكبر الحق، 650، 650 mille. زيد فيها les couleurs، deux couleurs. شو هذا couleur شباب؟ الله يبارك. شو وجه محفره خاوتي، هذه بزاف شابه، هذه 650. ودخلت لنا تاع العرايس اللي يحوسوا لي العرايس، هذه 3 pièces، هذه 3 pièces خاوتي، هذه 3 pièces، هذه ensemble فيها deux 20 على deux à 60 على deux 20 وزوج sandaliers، والسومه تاعها 600، 600 الف هذه. ها يا خاوتي هذه ثاني كي نشوف تجي محفره uni وتجي جلد خاوتي. هذه 600، 600 خاوتي، 600 mille. هذه 600 الف خاوتي، 600 الف. زين الله يبارك، الله يحفظك. هذه 600 الف خوتي. زين هذا كلها تاني هرش ايوب نوري tapis تاع كوزينه مع ال rideau ونروح. هاي هذا خوتي، هذا les couleurs تاعو كامل 860، فاهم؟ 860 الف كامل les couleurs. هذا 860 اللي يجي في الكرتون 160، واللي يجي هذاك اللي يجي في l'emballage 130 mille خوتي، 130 mille. ها كامل les couleurs تاعو. ربي يكون في عونك اخي، يديك وجعوك، والله يدي وجعوك صح. وكاين خاوتي rideau مع tapis cuisine، هذا ال rideau deux panneaux و tapis cuisine 3 pièces. هذا tapis cuisine 3 pièces، هذو هذو خمس قطع، والسومه 180، 180 مش 190 كما المره فاتت، 180، 180 mille. ها و les motifs ما شاء الله دخلونا واحد 200 motif، نوريكم اللي قدرنا عليهم واللي ما قدرناش غدوه ان شاء الله تلقاهم في magasin. هذا 180 mille، ها 180، محلات خير الدين ولاية عين دفله خاوتي، 180 mille. ربي يرحم الحاج، الله يبارك ساعة وسلم، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، ربي يرحمه ان شاء الله. اختي ملاك هذا 180 mille ensemble خاوتي، rideau و tapis trois pièces 180 الف فقط، عند محلات خير الدين ولاية عين دفله. les motifs قوه، الله يبارك. زيد 180 mille، هذا 180 mille خاوتي، 180 mille فقط، 180 mille. يلا خاوتي دعمونا غير partage، بارطاجونا ال live فقط. زيد. وهذه هديه ال partage، voilà، هذه هديه ال partage. اللي يربح معنا غدوه يدي motif اللي عجبه، ال motif اللي عجبه نعطوه له. المهم اللي يربحوا معنا كاع داو الهدية تاعهم. هذو كامل les motifs خاوتي، وماشي غير هذا هو، كاين بزاف les motifs. زيد زيد زيد، c'est bon، مازالوا بعيد، c'est bon. اصبر شويه. هذا 108. المهم خوتي بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه، بقاو تبعوا فينا، مازال كاين بزاف جديد. تحياتي لكم خوتي، دعمونا غير partage، ومرحبا بكم في محلات خير الدين وليت عند فلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.